تغذى بحب الوطن والدفاع عنه والذود عنه، وكان له أن أسس الكشافة الإسلامية الجزائرية لتكون الفترة بين 1935 و 1939 هي الفترة التي رعرعت فيها الكشافة وعلى صوتها وهابها الاستعمار، فما كان منه إلا أن يلاحق أبطالها. وكان محمد بوراس على رأسهم، فاعتقله الاستعمار ثم قام بإعدامه صبيحة 27 ماي عام 1941. لكن الأبطال من القادة الكشفيين واصلوا النضال، فكانت مجموعة 22 منها 18 قائدا كشفيا ليعلنوا تفجير الثورة والانطلاق في دحر هذا المستعمر، إلى أن كان لنا ما أراد الشهداء وما أراد المجاهدون الأبرار، واستقلت الجزائر وها هي اليوم تنعم بالحرية والاستقلال. وظل أبناء الكشافة يحتفلون بهذا اليوم الأغر حتى من كل عام، وسمي بالعيد الوطني الكشاف لأن هذه السنة كانت مميزة، إذ أضفى رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون طابع الوطنية، فصار هذا اليوم يوما وطنيا. فباسم كل أبناء الحركة الكشفية وباسم أبناء هذا الوطن الغالي نحيي رئيس الجمهورية لأنه ثمن عمل الحركة الكشفية وأعطى لها قيمتها وأبرزها في هذا الميدان، وجعلها يوما تحتفل به كل أبناء هذا الوطن ويتذكرون ما فعلته الكشافة سواء في الثورة أو بعد الثورة. فها هي اليوم تربي هذه الأجيال وتقود مسيرة البناء وتقود هذا الوطن نحو العلا ونحو المجد، تعلم أبنائه التضحية، تعلم أبنائه حب هذا الوطن، تعلمهم كيف يحمونه، كيف يدافعون عنه، كيف يبنونه إذا اقتضى البناء، وكيف يقدمون أرواحهم رخيصة في سبيله إذا اقتضى ذلك. وما قام به رئيس الجمهورية جعل رئيس المنظمة الكشفية العالمية يبعث له برسالة يشكر فيها لأنها لفتة من رجل عظيم عرف للكشافة قيمتها فثمن جهدها وأعطاها هذه اللفتة المباركة. فتحية لكل الأحرار الذين سارت معهم الكشافة جنبا إلى جنب، وتحية لأبائنا المجاهدين ولكل أبنائنا الذين يواصلون رفع هذه الراية ويدافعون عنها ويحمون هذا الوطن. شكرا لمن حضر يوم